من أنا لأقول لكم ما أقول لكم، وأنا لم أكن حجراً صقلته المياه فأصبح وجها، ولا قصباً ثقبته الرياح فأصبح نايا. أنا لاعب النرد، أربح حيناً وأخسر حيناً. أنا مثلكم أو أقل قليلاً. ولدت إلى جانب البئر والشجرات الثلاث الوحيدات كالراهبات. ولدت بلا زفة وبلا قابلة، وسميت باسمي مصادفة، وانتميت إلى عائلة مصادفة، وورثت ملامحها والصفات وأمراضها. أولاً خللاً في شرايينها وضغط دم مرتفع. ثانياً خجلاً في مخاطبة الأم والأب والجدة الشجرة. ثالثاً أملاً في الشفاء من الإنفلونزا بفنجان بابونج ساخن. رابعاً كسلاً في الحديث عن الظبي والقبرة. خامساً مللاً في ليالي الشتاء. سادساً فشلاً فادحاً في الغناء. ليس لي أي دور بما كنت. كانت مصادفة أن أكون ذكراً، ومصادفة أن أرى قمراً شاحباً مثل ليمونة يتحرش بالساهرات. ولم أجتهد كي أجد شامة في أشد مواضع جسمي سرية. كان يمكن أن لا أكون، كان يمكن أن لا يكون أبي قد تزوج أمي مصادفة، أو أكون مثل أختي التي صرخت ثم ماتت ولم تنتبه إلى أنها ولدت ساعة واحدة ولم تعرف الوالدة، أو كبيض حمام تكسر قبل انبلاج فراخ الحمام من الكلف. كانت مصادفة أن أكون أنا الحي في حادث الباص، حيث تأخرت عن رحلة المدرسية لأني نسيت الوجود وأحواله عندما كنت أقرأ في الليل قصة حب تقمصت دور المؤلف فيها ودور الحبيب الضحية، فكنت شهيد الهوى في الرواية والحي في حادث السير. لا دور لي في المزاح مع البحر، لكنني ولد طائش من هواة التسكع في جاذبية ماء ينادي تعال إلي. ولا دور لي في النجاة من البحر. أنقذني نورس آدمي رأى الموج يصطادني. كان يمكن أن لا أكون مصاباً بجن المعلقة الجاهلية لو أن بوابة الدار كانت شمالية لا تطل على البحر، لو أن دورية الجيش لم تر نار القرى تخبز الليل، لو أن 15 شهيداً أعادوا بناء المتاريس، لو أن ذاك المكان الزراعي لم ينكسر، ربما
صرت زيتونة أو معلم جغرافيا أو خبيرا بمملكة النمل أو حارسا للصدى. من أنا لأقول لكم ما أقول لكم عند باب الكنيسة؟ ولست سوى رمية النرد ما بين مفترس وفريسة. ربحت مزيدا من الصحو لا لأكون سعيدا بليلتي المقمرة، بل لكي أشهد المجزرة. نجوت مصادفة، كنت أصغر من هدف عسكري وأكبر من نحلة تتنقل بين زهور السياج. وخفت كثيرا على إخوتي وأبي، وخفت على زمن من زجاج، وخفت على قطتي وعلى أرنبي وعلى قمر ساهر فوق مئذنة المسجد العالية، وخفت على عنب الدالية يتدلى كأثداء كلبتنا. ومشى الخوف بي ومشيت به حافيا ناسيا ذكرياتي الصغيرة عما أريد من الغد. لا وقت للغد، لا وقت للغد. أمشي، أهرول، أركض، أصعد، أنزل، أصرخ، أنبح، أعوي، أنادي، أولول، أسرع، أبطئ، أهوي، أخف، أجف، أسير، أطير، أرى، لا أرى، أتعثر، أصفر، أخضر، أزرق، أنشق، أجهش، أعطش، أتعب، أذهب، أسقط، أنهض، أركض، أنسى، أرى، لا أرى، أتذكر، أسمع، أبصر، أهدي، أهلوس، أهمس، أصرخ، لا أستطيع، أئن، أجن، أضل، أقل، وأكثر، أسقط، أعلو وأهبط، أدمى ويدمى علي.